السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلاب الصف الأول الثانوي، اليوم إن شاء الله بنراجع مراجعة شاملة الترم الثاني، أسئلة متنوعة في منها صح وخطأ، منها اختياري، منها مزوجة، وكمان أسئلة مقالية. تمام كده؟ شوف يا جماعة، أول سؤال بيقول لي مثلث قياسات زواياه 50 50 80. ما نوع هذا المثلث؟ تلاحظ عندك كده يا شباب، عندنا ضلعين زاويتين زي بعض 50 50، إذا عندي ضلعين زي بعض مطابقين، يبقى ده متطابق الإيه؟ الضلعين أوسط، هنا 50 50 ودي 80، يبقى هو متطابق الضلعين. مقابل إكس بشكل مجاور، تلاحظ عندك ده مثلث برضه متطابق الضلعين يا جماعة أهو، ده يساوي ده، إذا زاويتي القاعدة متطابقة. 8 إكس بتساوي 40، أقول له 8 إكس بتساوي 40 لو جه السؤال ده مقالي. أقسم الطرفين على 8 يا شباب، يبقى إكس بتساوي 5، اختيار الأول. طيب السؤال اللي بعده بيقول لي في شكل مقابل، إذا كان ال AC يساوي BC كما طول AB. نفس الفكرة يا جماعة، نفس الفكرة بالظبط، مثلث متطابق الساقين أهو، طالب مني طول AB الجزء ده، الضلع التالت، أساوي ده بده، أساوي ده بده، أقول له هنا 2x ناقص 1 هتساوي x زائد 3، ودي x طرف التاني بإشارة سالب، 2x ناقص x بإكس واحدة، ودي 1 هنا بالموجب بتساوي 4، يبقى x هنا بتساوي 4، جبت x. طب ازاي اجيب ال AB يا شباب؟ ال AB بتساوي، احط بس مكان ال x 4، 3 ضرب 4 طرح 2، 12 طرح 2 يساوي 10، اختار 10. السؤال الرابع بيقول لي مثلث ABC قائم الزاوية متطابق الضلعين. طيب أدا قائم الزاوية يا جماعة، متطابق الضلعين، الضلع زائد الضلع، إذا زاويتي القاعدة متطابقة، دي بتساوي دي. طب هو طالب مني إيه؟ قياس أي زاوية من زاويتين الحالين تساوي كام؟ طبعا يا جماعة 90 اللي باقي 90 أقسمهم على الاتنين، يبقى 45 و45 زي بعض، أختار 45. السؤال الخامس بيقول لك في الشكل المقابل، أوجد ميجر أنجل سي. طيب زاوية سي يا جماعة بتساوي مين؟ طالب مني زاوية سي اللي هي دي. طبعا عندك في توازي AB يوازي DC، شوف حرف الزد عندك أهو، هذا حرف الزد، يبقى زاوية سي بتساوي زاوية مين؟ ال A بالتبادل الداخلي، واضح؟ طيب يا جماعة نجيب ال A ازاي أصلا؟ هنجمع الزيتين مع بعض، دي مع دي هيدينا على 35 زائد 85 ب120، اطرحها من 180 تجيب الدرجة التالتة، هيدينا هنا كام؟ 60 درجة. دي 60 يا جماعة، إذا دي كمان بتساوي 60، أختار 60. في الشكل المجاور عايز زاوية واحد يا جماعة، لاحظ كده زاوية واحد دي عبارة عن إيه؟ زاوية خارجة عن المثلث ده يا جماعة، زاوية خارجة عن المثلث. لو جبت الزاوية دي بكام ودي بكام خلاص هجمعهم مع بعض. طيب دي بتساوي دي بتقابل الرأس، يبقى دي 70، ودي متجاورة على خط مستقيم، دي 100، إذا دي 80 يا جماعة، المكملة ليها 80، دي خارجة بتساوي 80 زائد 70 بتساوي 150. دي طبعا طريقة ممكن أجيب الزاوية التالتة بعد أجيب الزاوية المكملة ليها، بس دي أحسن، الطريقة دي أفضل وأسرع. في الشكل المجاور، ما قيمة إكس؟ هنا إكس بكام يا شباب؟ طيب برضه عندي في توازي، خلي بالك دي توازي، دي 30، إذا دي كمان 30 بالتبادل الداخلي يا جماعة، التبادل الداخلي. طيب إكس زاوية خارجة عن المثلث ده يا جماعة، اللي هو المثلث ده كده، تمام كده؟ المثلث ده خارجة بتساوي 70 زائد 30 ب100، أو محتاج تحب تجيب دي ماشي هاتها 70 30 100، يبقى دي 80، دي المكملة ليها يطلع بإيه؟ ب100 بكيفك، بس الأفضل إكس زاوية خارجة بتساوي مجموع زاويتين البعيدتين، دي 30 ودي 70 هتساوي يا جماعة إيه؟ 100 درجة. السؤال التالي، إذا كان قياس زاويتين مثلث 110 و40. لو عندك مثلث يا جماعة فيه زاويتين هما، حاول ترسم حاجة كده قريبة للصح. الزاوية دي 110 ودي 40، طلب منك إيه السؤال؟ أي القياسات التالية لا يمكن أن يكون لزاوية خارجية. أنا أجيب زاوية خارجية للكل، هات الخارجية هنا بكام؟ والخارجية هنا بكام؟ الخارجية هنا بكام؟ واضح؟ طيب نحسبها ازاي يا جماعة الخارجية دي؟ الأول ده 40 دي 110،
يعني مجموعهم بيساوي 150 تلاتة وتلاتين. طيب الخارجية عندك بكام؟ 40 اللي تكملها 140 و110 اللي تكملها 70 بحيث يكون مجموعهم 180 درجة. طيب هنا 30 إذا دي 150. إذا يا جماعة ال 150 خارجة، ال 140 خارجة، ال 70 خارجة، المختلفة الوحيدة هي ال 160. السؤال التالي يقول لك أي الزوايا أكبر في الشكل المجاور؟ أيهما أكبر؟ عندي طبعا زاوية 1 و2 و3 و4. تلاحظ كده 2 دي زاوية خارجة عن المثلث اللي هو ده. طيب بتساوي إيه؟ بتساوي 3 زائد 4. إذا 2 أكبر من 3 أكبر من 4. طبعا هي بتساوي مجموعهم صح؟ 2 أكبر. طب أجيب 2 إزاي يا جماعة؟ دي 125 ودي كلها 180. اطرح 180 ناقص ال 125 بيدينا 55. دي يا جماعة 55 عشان أقارن بين 2 و1. خلي بالك طبعا اتفقنا دلوقتي 2 أكبر من 3 أكبر من 4. بقى المقارنة بين 2 و1 مين الأكبر؟ دي 55 وكمان 30 يدينا 85. أما أطرحها من 180 على 5 وإيه؟ و90 دي 95. طبعا أكبر من دي يا جماعة، يبقى زاوية 1 هي الأكبر. أختار زاوية 1. في شكل المجاور إذا كان اللي هنا فيه غلطة إملائية يا جماعة بس في الكتابة، معلش هنصلحها مع بعض. مثلث ABC لا بنغلط يا جماعة، ABC مينفعش خالص، لكن ممكن مثلث ABD فأنا أغير دي هخليها المثلث أهو ABD يطابق المثلث CDA. تمام كده؟ CDB يا جماعة زي كده. قال لي ما قيمة إكس موجودة فين؟ إكس يا جماعة في زاوية B. طبعا عندك لما أقول CBD يعني هنا CBD هنا نفسها ADB يا جماعة ADB اللي هي دي، يعني دي حسب الترتيب بالظبط. فالحل عندي هو العبارة التشابه ده يا جماعة، دي أهم حاجة الحل عندي. دي هي نفسها دي. طب جبت ازاي يا شباب؟ دي زاوية قايمة ودي 60. إذا دي الباقي من 90. 90 ناقص 60 هيدينا كام؟ 30. إذا ده يا جماعة 30. في المقابل دي يا جماعة برضه كام؟ تساوي 30. لأن زاوية مناظرة. في شكل المجاور يا جماعة بيقول لي ما هو الشرط الناقص. نفس الفكرة برضه تقريبا درس السؤال اللي فات، ولكن مع عدم وجود أرقام. ما هو الشرط الناقص ليكون المثلث ABC؟ يلا نشوف كده. ABC اللي هو ده يا جماعة يطابق المثلث ADC. ايه الشرط يا شباب؟ شوف كده واحدة واحدة نجرب الخيارات. AC تطابق DC، AC تطابق DC. قبل ما أشوف الرسمة شوف العبارة ده يا جماعة. ال AC أهي وال DC أهي، أول مع تالت هنا تاني مع تالت، ما ينفعش يا جماعة، لا تصلح. تمام يبقى ده غلط. هنا بقول لي ميجر زاوية B بتساوي ميجر زاوية DAC. طب ال B هنا يا جماعة في النص أهو، بالنسبة ل D في النص. هنا DAC لا مختلفة. شوف زاوية AB هنا B تقصد بها زاوية BD هتساوي زاوية DAC يا جماعة. طبعا مختلفة، الترتيب مختلف هنا حسب دي. واضح؟ شوف كده التالتة DC اللي هو ده يطابق BC. طب هنا DC أهي وBC يا جماعة زي بعض نفس الترتيب، إذا هي صح. ده الشرط الناقص. 13 بيقول لك في الشكل المجاور المثلث ABD يطابق المثلث CBD بمسلمة A. تلاحظ عندك زاوية تساوي زاوية وزاوية تساوي زاوية بينهم ضلع واصل أو ضلع محصور يا جماعة. يبقى أقول له زاوية ضلع زاوية، زاوية ضلع زاوية اللي هي ASA جي. السؤال التالي ما قيمة إكس يا جماعة في شكل المجاور؟ عندي هنا يا شباب المثلث بتطابق الساقين. طب ليه تطابق الساقين؟ عندك هنا ده منصف زاوية، ده منصف ضلع، معلش أنا آسف، منصف ضلع وعمودي. طالما منصف ضلع يا جماعة وعمودي إذا البعد ده يساوي البعد ده، البعد يساوي البعد. اتفقنا قبل كده يا شباب في مرات سابقة إذا كان عندك تحقق حاجتين منهم التالتة متحققة. يعني إيه؟ لو البعد يساوي البعد ومنصف إذا هو عمودي،
لو البعد يساوي البعد وعمودي يبقى منصف. طب لو منصف وعمودي يبقى البعد يساوي البعد. تمام كده؟ طيب إذا هقوله هنا 3x زائد 6 بيساوي x زائد 12. هات x في طرف واحد بإشارة مختلفة يبقى تساوي 2x بس، ودي الطرف التاني بإشارة برضه سالب يا جماعة، هتساوي 6 اقسم الطرفين على 2 x بتساوي 3. نفس الأسلوب بالظبط يا جماعة في منصف الزاوية. منصف الزاوية ده يا جماعة اتفقنا في نظرية بيقول لك إيه؟ أي نقطة على منصف الزاوية بيكون على بعد متساوي من ضلعي إيه يا شباب؟ الزاوية. تمام كده؟ تلاحظ عندك ده عمودي ومنصف، إذا البعد يساوي البعد. تمام كده؟ يعني الاتنين إكس بتساوي إكس زائد 4. حتى هنا بإشارة سالب، إكس بس بتساوي 4. أختار يا جماعة زي كام؟ 4. السؤال العاشر، نركز يا جماعة في المطلوب. مطلوب منك إيه؟ في الشكل المجاور عايز قياس زاوية ABC. ABC كلها خلي بالك، في بعض المسائل بتطلب منك ABD بس أو CBD فقط. طيب طالما البعد بيساوي البعد يا جماعة، البعد يساوي البعد وعمودي، إذا الزاوية تساوي الزاوية. يعني دي كمان 36 مجموعهم مع بعض يساوي 72. في الشكل المجاور ال AE قطعة متوسطة يا جماعة، أو قصدي معلش قطعة مستقيمة في المثلث ABC تمثل إيه؟ هل منصف زاوية؟ هل الارتفاع قطعة متوسطة ولا عمود منصف؟ طالما جاي من أعلى نقطة في المثلث وعمودي، طبعا هنا مفيش تنصيف ولا حاجة، ما في تنصيف، يبقى اسمه ارتفاع. ده كده اسمه ارتفاع. امتى يكون مثلا عمود منصف؟ مثلا يا جماعة إذا كان في الوسط منصف يا جماعة، منصف اهي من هنا كده، مش شرط يكون من الرأس، مش شرط خالص، المهم هو يكون ايه؟ منصف وعمود زي كده. طب امتى يكون قطعة متوسطة؟ لما يكون نازل من الرأس، من رأس المثلث هنا كده مثلا إلى منتصف الضلع المقابل، يعني دي قد دي منتصف. طب شرط التعامد؟ لا، ما هو شرط أبدا التعامد، المهم إنه من الرأس إلى منتصف الضلع المقابل زي كده، ده اسمه قطعة متوسطة. إذا ده يا جماعة الحل إيه؟ ده ارتفاع، هنا ارتفاع. طيب نفس الفكرة يا جماعة، نفس الفكرة بشكل أوضح. بيقول لي في أي مثلث مما يأتي يمثل إيه؟ قطعة متوسطة. اتفقنا متوسطة يعني إيه؟ من الرأس إلى منتصف الضلع المقابل، اللي هي دي يا شباب، اللي هي رقم بي دي. واضح؟ لكن ده اسمه ارتفاع. طب ده منصف زاوية، منصف زاوية. وده يا جماعة عمود منصف، منصف قطعة مستقيمة. ده منصف، عمود منصف، معلش عمود منصف. في الشكل المجاور إذا كان دي مركز المثلث، قال لي كلمة مركز المثلث، إذا دي متوسطات. تمام؟ يعني نقطة تلاقي المتوسطات يا جماعة اسمها إيه؟ نقطة تلاقي المتوسطات اسمها مركز المثلث. الضلع AF يساوي 12 كله على بعض يا جماعة، ده كل ده ب 12. قلنا قبل كده أعرف أجيب دي إزاي؟ الدي إف مثلا تلت ال 12، يعني 12 على 3 على 4 دي 4. طب دي تلتين أو الباقي من ال 12 اللي هو 8. طب هو طلب منك إيه؟ دي إيه؟ الدي إيه يا جماعة اللي هي دي التلتين هو اللي بتساوي 8. واضح كده؟ إن شاء الله تكون واضحة. في المثلث المجاور أي العبارة التالية صحيح. أي صحيح يا جماعة؟ هل إكس بتساوي زد؟ ولا إكس أقل من زد؟ ولا إكس أكبر من زد؟ ولا واي أكبر من إكس؟ طيب نعمل يا شباب، نشوف هنا الأضلاع. الضلع الأكبر يقابل الزاوية الأكبر، والضلع الأصغر يقابل الزاوية الأصغر. تمام كده؟ طيب هنا عبارة دايما من إكس وزد. إكس أهي الأكبر ولا زد؟ إكس بتقابل ال 14 وزد بتقابل 15. طبعا 15 أكبر من 14 يا جماعة، يبقى زد أكبر من إكس. زد أكبر يا جماعة اللي هي بي، تقولها إكس أقل من زد أو زد أكبر من إيه؟ من إكس. مثلث متطابق الضلعين، طول أحد ضلعين متطابقين 10. عندك أدا مثلث 10 وليه طبق ده يا جماعة، إذا ده كمان 10. الضلع التالت يمكن أن يكون كام؟ هل 18 20 21 22 وهكذا؟ ينفع يكون إيه يا شباب؟ في نظرية بتقول لك مجموع طولي أي ضلعين في المثلث أكبر من الضلع التالت. طب 10 زائد 10 20 أكبر من 18 تنفع. طب هل دي تنفع؟ لا. تساوي لا يا شباب، تساوي لا. طب دي تنفع؟
لا 20 تبقى أقل، ضلعين أقل من ضلع التالت ما ينفعش يا ولد، لا تصلح لا تصلح لا تصلح. الصح هي الإيه؟ ال18. إذا كان طول ضلع في المثلث 9 و7 فما أصغر عدد صحيح يمثل طول الضلع السادس. عايز أعمل المدى مدى الضلع الثالث من كام لكام يعني. قلنا قبل كده إكس هي أكبر من وأقل من. أكبر من الطرح 9 ناقص هنا 9 ناقص 7 يعني 2. أقل من مجموعهم يا جماعة اللي هو 9 زائد 7 يعني اللي هو 16. لو طلب مني أكبر ضلع ممكن ال3. معلش أنا آسف، أصغر ضلع ممكن 3. أكبر ضلع نقص عند 1 يبقى 16. دي كام قلنا؟ دي 16 15. تمام كده؟ طلب مني هنا أصغر ضلع ممكن أقول له يا جماعة إيه؟ ال3. ما ينفعش 2 ولا 16. ينفع أقل من دي ب1 وأكتر من دي ب1. لإثبات صحة العبارة إذا كانت 3x أقل من 12 فإن x أقل من 4 ببرهان غير مباشر يا جماعة. بفرض عكس النتيجة. دي الفرض ودي النتيجة يا جماعة. ماليش دعوة بده خالص، ماليش دعوة بدي أهم حاجة دي. عكس النتيجة دي يا جماعة، بيقول لي x أقل من 4 أقول له x أكبر من بس لا ويساوي كمان 4. أفرض إن x أكبر من أو يساوي كمان 4 اللي هي رقم لا. السؤال اللي بعده في شكل المجاور إذا كان ال AD يطابق CB. العبارة إن يا جماعة AB و DC بينهم عبارة إيه؟ هل يساوي الأكبر هل الأقل هل تطابق؟ نشوف كده يا شباب. طيب تلاحظ عندك كده ال AB أهو AB ده AB يا جماعة يقابل زاوية 1. طيب وال DC DC اللي هو ده هنا C بس مش مكتوبة. DC يا جماعة هو يقابل زاوية 2. من أكبر، 1 ولا 2 الأول؟ طبعا 1 أكبر لأن زاوية خارجة عن المثلث بتساوي زاوية 2 زائد زاوية دي. زي ما بقول لك كده مثلا بالظبط ال15 بتساوي 7 زائد 8. يبقى ال15 يا جماعة أكبر من ال7 وأكبر من ال8. فالواحد أكبر من 2 وأكبر من دي يبقى 1 أكبر. تمام كده؟ يبقى الضلع المقابل للواحد اللي هو ال AB أكبر. يبقى ال AB أكبر يا جماعة. بس قيمة إكس متوازي الأضلاع يا جماعة دهوت. طالما قال لي متوازي الأضلاع أستحضر في ذهني خواص متوازي الأضلاع من ضمنها إيه؟ كل زاويتين متقابلتان متطابقتان. يعني 3x بتساوي 120. اقسم الطرفين على 3 على 3 وعلى 3 يا جماعة برضه x بتساوي إيه؟ x بتساوي 4. 40 معلش أنا آسف 40 ل 120 مش 12. السؤال اللي بعده يا شباب قيمة y في المستطيل المقابل ده. طبعا برضه قال مستطيل يا شباب أستحضر خواص المستطيل. بس هنا الموضوع بسيط جدا. الضلع ده يطابق الضلع ده يا جماعة يبقى أقول له y تربيع زائد 1 بتساوي 26. حتى الطرف التاني بإشارة سالب يعني y تربيع بتساوي إيه؟ 25. أجيب الجذر التربيعي للطرفين عشان أخلص من التربيع. خلاص يبقى y بس بتساوي يا جماعة طبعا بتساوي موجب وسالب 5. بس ناخد موجب بس لأن مفيش حاجة اسمها طول بالسالب يا شباب. لو عملت سالب 5 حتى لو عملتها سالب هتتربع هنا، ولكن أصلا ما في خيارات ما فيش فيها سالب خالص. اختار موجب 5. مجموع قياسات الزوايا الداخلة لمضلع سداسي. أخدنا يا جماعة مجموع قياسات زوايا أي مضلع نجيبها من شكل A 2 ناقص N بالعلاقة ضرب كام 180. تبقى لي سداسي N ب6. N عندك ب6 ناقص 2 يا شباب بتساوي 4. يبقى 4 ضرب 180. تمام كده؟ لو عملتها بالحسبة أو بالنظر هيجيلك 720. طب هنا بقول لي ما قيمة إكس بشكل مجرد يا جماعة. ده هو شكل إيه؟ 4 أضلاع رباعي مجموع زواياه 360 درجة. تمام كده؟ طب جبت إزاي؟ أجمع دول مع بعض ويطرح من 62. 110 و120 230 وكمان 50 يبقى 280. اطرحها من 360 يا جماعة يدينا 70. يبقى اختار 70. مقياس الزاوية الداخلية في مضلع تساعي منتظم. نحسبها ازاي يا جماعة تساعي منتظم ده؟ الزاوية خلي بالك قلنا من شوية عشان أحسب مجموع الزوايا الداخلية لأي مضلع أقول له n ناقص 2 في 180. بس لو قال لي زاوية واحدة بس أقسم على n.
يبقى قال لي يا جماعة هنا تساعي، يعني 9 ناقص 2 يبقى 7 ضرب 180 على 9. هنا اختصر أحسن، اختصر، اقسم مع 9 وعلى 9 اللي فيها هنا 2 وحط الصفر. 20 يا جماعة حط الصفر برضه، 2 ضرب 7 ب14، يبقى زاوية بتساوي كام؟ 140 اللي هي دي. كم عدد أضلاع مضلع منتظم الذي قياس زاويته الداخلية 135؟ شوف كام عدد يا جماعة، نفس القانون بالظبط. هقول له هنا 135 بتساوي، قلنا n ناقص 2 مطلوب n في 180 على كام؟ على n. أفك كده يا جماعة الأول، هقول يبقى 100 دي بتساوي 180 n ناقص 2 في 180 ب360 درجة على n. ده كله بيساوي كام؟ 135. ده كاست رقم واحد يا جماعة. اضرب ضرب تبادلي، يبقى عندك 180 n ناقص 360 بتساوي 135 n. هجمع ال n في طرف واحد، هادي الطرف يا جماعة هنا اهو، يعني 180 ناقص 135 هيدينا 45 n بتساوي 360. ليه؟ راح طرف تاني بالسالب بالموجب، اقسم يا جماعة على ال 45 طرفين على 45 بالحاسبة، هيبقى ال n عندك بتساوي 8، عندي 8 أضلاع. مجموع قياس الزوايا الخارجية، السؤال ده مهم جدا يا جماعة، في فكرة بسيطة جدا ولكن سؤال ذكي. مجموع قياس الزوايا الخارجية لمضلع سباعي يساوي مجموع قياس الزوايا الداخلية لمضلع ايه؟ طبعا هنا الخارجية والداخلية. تمام؟ طب الخارجية يا جماعة لأي مضلع بكام؟ صح كلامك، ب 360. أي مضلع سباعي تساعي في 20 ضلع 100 ضلع، الخارجية كله 360. طب يا جماعة دي بتساوي الداخلية لمين؟ للرباعي. في الشكل المجاور قارن بين زاوية 2 وزاوية ايه؟ 1. 2 يا جماعة و1، أشوف عندك كده طبعا 10 تساوي 10 وده يساوي نفسه. طب 1 بتقابل 12 و2 تقابل 14 يا جماعة، طبعا دي أكبر يبقى 2 أكبر، عندك علامة الأكبر، 2 أكبر من 1. كل زاويتين في المتخالفتين في جزء الأضلاع مالهم؟ عارف طبعا الخاصية دي متكاملة يا جماعة، متكاملتان. يعني إيه متخالفتان؟ يعني متتاليتان، زي مثلا دي مع دي، لو مثلا دي 120 مثلا دي تكملها يبقى دي 60 وهكذا يا جماعة. دي اسمها متخالفة، أو دي مع دي برضه متخالفة. في الشكل المجاور إذا كان ال HC يساوي 9 وال DB ب4x، تلاحظ كده يا شباب إن ال HC أصلا ده عبارة عن إيه؟ HC نص قطر، الجزء ده بس ده HC. طيب HC عملت على العكس، هو ال HC هنا بس ده يساوي ده HC يا شباب. طب وال DB كل ده ب4x القطر بالكامل. طب خدنا من خواص المتوازي يا شباب إن القطران متساويان. يعني القطر ده يا جماعة اللي هو ال 4x بيساوي القطر التاني بالكامل، ده 9 يبقى ده كمان 9 يعني بيساوي 18. لما أقسم الطرفين على 4 وعلى 4 يدينا يا جماعة الحل ب4.5. هنا غلطة إملائية في الحلول، اكتب هنا بس 4 وإيه ونص، عدل 4.5 واختار. قيمة إكس في متوازي الأضلاع يا جماعة الأول، طبعا خدنا خاصية بتقول لك في متوازي الأضلاع القطران ينصف كل منهما الآخر، يعني القطر ده ينصف ده يا جماعة، يعني الجزء ده كده قد الجزء ده. إكس ناقص 5 يساوي 8. ممكن أجرب الحلول أو أودي الطرف التاني بإشارة مخالفة. إكس هتساوي 5 زائد 8 يا جماعة بتساوي 13. نختار 13 ونشوف السؤال اللي بعده. قال لي في المستطيل يا جماعة هو المقابل ABCD، طالما قال لي مستطيل أستحضر في ذهني خواص المستطيل اللي هي مثلا إيه يا جماعة؟ القطران متساويان، مثلا الزوايا كلها قوائم. قول لي مقياس زاوية ABD. ABD دي يا شباب زاوية إيه؟ طب دي تعتبر خارجة بالنسبة للمثلث ده يا جماعة، خارجة. طب قلنا يا جماعة في المستطيل من ضمن خواصه يعني مهمة إن القطران متساويان، يعني ده يساوي ده يساوي ده يساوي ده، يعني ده مثلث متساوي الإيه؟ الساقين. إذا دي كمان 55. ليه؟ زي ما قلت لك قاعدة متطابقة. طب دي زاوية خارجة عن المثلث يا جماعة بتساوي دي زائد دي، مجموع زاويتين بعيدتين هيدينا 110. قيمة زد تجعل الشكل ده يا جماعة معين.
طيب معين ده خواصه يا شباب، أول خاصية في المعين إن جميع أضلاعه متطابقة. شوف كده عندك ده يساوي ده، يساويهم ببعض بس. 2 زد ناقص 1 هتساوي زد زائد 1. هدي طرف يا جماعة بإشارة مخالفة تبقى زد بس. ودي هناك ده يساوي 2، الحل يساوي 2. طبعا يا جماعة زي ما قلنا خواص المستطيل برضه من ضمن خواص المعين. عندي 3 خواص للمعين يا شباب. أول خاصية قلناها جميع أضلاعه متطابقة. تاني خاصية يا جماعة اللي هي برضه مهمة جدا، القطران مالهم متعامدان. طيب الخاصية التالتة اللي تميز المعين إن القطر ينصف ذات الرأس، يعني دي تساوي دي تساوي دي يا جماعة، تساوي الأربعة يساوي بعض بالمثل، الأربعة دول متساويين. ده خاصة بمين؟ بالمعين. بقول لك كمان يا شباب في المعين ضغطه قال طالما قال لي كلمة معين استحضر جميع خواص المعين. معين جا كا ال ام، إذا كان جا كا الضلع ده يساوي كام يا جماعة؟ جا كا معلش، أيوه 10، ده 10 وسي كي 8. سي كي الجزء ده يا جماعة بس 8. أوجد طول بي دي، أوجد طول يا جماعة معلش أنا آسف، لأ جائل القطر ده كله كل ده يا شباب مطلوب ده. طيب قلنا من شوية من خواص المعين إن القطران متعامدان. هطبق فيثاغورس يا جماعة. عندي مثلث أهو، كأن عندي مثلث بالظبط كده. قائم الزاوية هنا دي 8، ده 10 وده 8، إذا ده كام من فيثاغورس؟ الجذر التربيعي ربع 10 ب100 وربع 8 ب64. طبعا نطرح يا شباب، لما يطلب مني ضلع قايمة أطرح، لو كان طلب مني وتر كنت أجمع. هتساوي الجذر التربيعي ل 36 يعني بتساوي 6. ده 6 يا جماعة، إذا الجزء ده 6 وده كمان 6. ليه 6 كمان؟ إن القطران ينصف كل من الآخر، إذا ده كله بيساوي 12. الحل يساوي 12. قال لي في المربع استحضر جميع خواص المربع. طب إيه هي جميع خواص المربع؟ هي جميع الخواص الموجودة في المستطيل والمعين، يعني القطران متساويان ومتعامدان. إيه تاني كمان؟ جميع الأضلاع متطابقة. شوف عندك بقول لك إيه ب6، إيه ب6 يا جماعة، أوجد بي دي. طبعا ده 6 يعني ده 6 وده 6 وده 6. طب بي دي بتساوي كام؟ برضه يا جماعة بتساوي 12. معلش خطأ. القطران متعامدان في المعين وين يا جماعة؟ القطران متعامدان قلنا من شوية في المربع والمعين. وإيه كمان؟ حاجة ثالثة كمان بس مكتوبة طبعا هنا، لازم يجيلك حل واحد بس، وشكل الطائرة الورقية كمان تكون فاكر بس بالمرة راجع. طيب القطران متساويين في الطول في المربع والمستطيل، واضح؟ طب حاجة كمان ثالثة يا جماعة معاها برضه شيء ثالث، القطران فيهم متساويان؟ أيوه فيه، اللي هو مين؟ شبه المنحرف بس، لا مش أي شبه منحرف، المتساوي الساقين فقط. اللي بعمل كده يا جماعة ده يساوي ده، يبقى القطر يساوي القطر. قطرة كل من الأشكال التالية يا جماعة متطابقة. إحنا قلتها من شوية حاجة أهون، ما عدا مين؟ شبه منحرف متطابق الساقين طبعا يا جماعة متطابقة. المربع فعلا مستطيل فعلا، إلا متوازي الأضلاع يا جماعة دون غير متطابقة، لأن لو تطابقوا هيصبح شكل مستطيل. ماشي. قياس إكس يا جماعة في شكل المجاور تساوي كام؟ طبعا إكس هي الزاوية، هي مين؟ سموها قطعة متوسطة في شكل شبه منحرف. تمام كده يا جماعة. أحسبها إزاي؟ بتساوي نص مجموع قاعدتين، يعني نص 15 زائد 45، ده بيساوي 60 يا جماعة. نص 60 بتساوي 30. لو حبيت أجيب لك دي، طلب منك قاعدة يا جماعة، طلب قاعدة صورة وجاب لك الكبرى والمتوسطة كمان. أعمل إيه؟ غير ما أطبق كم لحظة كده. اضرب دي في 2 ب40 طرح 30، يبقى 40 طرح 30 يا جماعة بتساوي 10. عرفنا يا جماعة هنعمل إيه؟ لما يطلب مني قاعدة من القواعد اضرب المتوسطة دي في 2 طرح القاعدة التانية. طب نفس الكلام في المسألة اللي بعدها برضه طالب إكس، زي ما قلنا من شوية اضرب المتوسطة دي في 2 يا جماعة،
تبقى 14 طرح دي 6 يدينا 8. حابب تطبق القانون برضه طبعا هو نفس يا جماعة القانون بالظبط مفيش فرق، بس ده اختصار للحل يعني. بقول لك المستطيل المجاور يا جماعة مع إحداثيات نقطة سي. سي هنا بكام يا شباب؟ المسافة دي كلها 5. طب وفوق 3 واي 3 يا جماعة، إذا ده 5 من واي 3 أختارها بقى ما فيها أي شيء. هنا بقول لي طبعا ده البرهان الإحداثي يا جماعة. شكل مجال مثلث ABC متطابق الساقين، يعني الذراعين يساوي بعض يا جماعة. هم دي سالب A وصفر، إذا دي كام؟ هتبقى بالموجب بقى A وصفر، العكس A وصفر اللي هي كام؟ متوازي الأضلاع ده يا جماعة من إحداث نقطة D. الدي فين الدي؟ هي دي الدي أهي يا شباب أهي. طيب محتاج أجيب لها الإكس والواي. ركز كده معايا، المسافة دي كل دي يا جماعة طولها B، ده B. فلما حب يجيب دي المسافة دي كام؟ من هنا لحد هنا كل دي كام يا جماعة؟ طبعا B زائد الجزء ده، هو قال لي هنا B زائد C، يبقى هنا C. يعني المسافة دي يا جماعة بس C، يبقى المسافة دي نفسها هنا اللي فوق هنا برضه C. يبقى إحداث نقطة إكس يا جماعة هنا بC. طب وارتفاع كام؟ ارتفاع ده هو نفس ارتفاع ده بA، يبقى C وA. حاجات سهلة جميلة جدا اهي، بس محتاجة شوية تركيز. بالمثل يا جماعة بالظبط نفس السؤال اللي بعده، بس الشكل اللي عندي مختلف، شكل شبه الايه؟ شبه المنحرف. واللي أوجد إحداث نقطة M يا جماعة أهي. يلا معايا كده، المسافة دي كده A، طالما دي A إذا المسافة دي كمان A، هي كده يا جماعة بA برضه. طب لحد هنا B، يعني إيه B؟ من هنا لحد الصفر B، إذا دي كلها B زائد A، يبقى هنا B زائد A. وارتفاع كام؟ قال لك هنا C، ما هو C؟ الواي ب C، B زائد A و C. هي اختيار الأول، إذا مش تفرق يا جماعة، 5 زائد 2 نفسها 2 زائد 5، يبقى هنا برضه هي الأولى صح. إذا كان طول ضلعين في مثلث 5 و11، أي متباين ما تمثل مدى الضلع التالت يا جماعة؟ السؤال ده جه قبل كده زيه، هقول له إكس أكبر منه وأقل منه. هنا الطرح اللي هو 11 ناقص 5، وهنا الجمع يا جماعة 11 زائد 5، يبقى إكس أكبر من زي ما قلنا 6 و16. أنا غلطت هنا، ما ينفعش يساوي، ما ينفع يساوي أبدا، اختار بقى. واللي السؤال اللي بعده، ما قياس زاوية ك ال ام؟ ك ال ام شايف يا جماعة المقابل الأول، فلاحظ ده منصف زاوية يا جماعة. طب عرفت إنه منصف زاوية؟ لأن البعد ده يساوي البعد ده وعمودي. اتفقنا تحقق حاجتين تالتة موجودة يا شباب في الضلع أو في الزاوية، البعد يساوي البعد وعمودي وعمودي، إذا دي يا جماعة دي تساوي دي. عايز زاوية ك ال ام، ك ال ام هي دي. هطبق يا جماعة الأول القاعدة، أقول له زي الأولى 9 إكس زائد 4 بتساوي 6 إكس زائد 8. أهم شيء في الحل أكون معادلة صحيحة، هدي طرف التاني بإشارة مخالفة، يبقى 3 إكس ودي 4 هناك بالموجب يا جماعة بتساوي 12. اقسم الطرفين على إيه؟ على 3 وعلى 3. إكس بتساوي كام؟ إكس بتساوي 4. تمام كده؟ عوض هنا عشان كده ك ال ام، يبقى 9 ضرب 4 طرح 4 دي 36 طرح 4 بتساوي 32. قال لي النقطة يا جماعة بمركز المثلث. ما قال لك كلمة مركز المثلث معناها إيه؟ نقطة تلاقي المتوسطات اللي بتقسم بنسبة يا جماعة 1 إلى 2، يعني الجزء ده بي تي تلت الكيو تي أو نص كيو بي. بالمثل يا جماعة البي في نص اس بي والار بي نص بي في. طب قال لي هنا إيه؟ الكيو بي يا جماعة بتساوي، كيو بي بتساوي 14، الجزء ده كده من هنا لحد هنا كده بيساوي 14، يبقى ده نصه، دي 7. طب ايه المطلوب منك؟ كيو تي كله على بعض، تقول له 14 زائد 7 21. أسئلة في منتهى الايه؟ اللطافة. أوجد قيمة إكس يا جماعة هنا، أوجد قيمة إكس زي ما قلنا السؤال اللي فات، عمودي وفي نفس الوقت البعد يساوي البعد، إذا هو إيه؟ منصف. دي تساوي دي يا جماعة، دي تساوي دي. هتقول له 5 إكس ناقص 5 بتساوي 4 إكس زائد 1، حد الطرف ده بإشارة مخالفة، يبقى هنا إكس.
ودي ده بالموجب هتساوي 5 و1 6. اختار ال6. أي مما يأتي لا يمكن أن يكون يا شباب أن يكون القيمة لإكس. ركز في الكلام يا شباب، ركز. قال لك هنا لا يمكن. تمام كده؟ اتفقنا قبل كده قلنا إيه؟ مجموع أي ضلعين في المثلث لازم تكون أكبر من الضلع الثالث. يعني 7 زائد 4 ب11. لازم يا جماعة الناتج أكبر من يكون إيه؟ أقل من 11. 8 تنفع؟ 9 تنفع؟ 10 تنفع؟ ينفع 11؟ لا طبعا ما ينفعش. أختارها. ليه أختارها؟ قال لي لا يمكن. أيهما لا يمكن يا جماعة؟ ماشي. السؤال اللي بعده بيقول لي أي مما يأتي يا جماعة أفضل وصف لأكثر مسافة من أحد رؤوس المثلث إلى الضلع المقابل. طبعا ده يا جماعة أكثر مسافة حفظناها قبل كده أكثر من مرة. الارتفاع. ارتفاع. في واحد بيقول لي طب ما ممكن يبقى عمود منصف. لا دي حالة خاصة لما يكون مثلث مطابق الضلعين أو مطابق الأضلاع. يعني ممكن أعمل لك مثلا زي ده، مثلا الشكل ده يا جماعة، مثلا ده عمود منصف هيجي لك كده. لا ده مش عمود منصف، ده ارتفاع يا جماعة، ده كده ارتفاع. طب حبيت أعمل عمود منصف بالمرة، ده ارتفاع يا جماعة. الشكل ده مناسب جدا للحل. ارتفاع يا شباب عمود منصف لازم ينصف القاعدة. يعني هنا كده مثلا بحيث الجزء ده يساوي الجزء ده. ماشي. وعمود يعني يعمل زاوية قايمة يا جماعة اهو. طيب هل ده جاي من الرأس؟ لا، لكن الارتفاع لازم يجي من الرأس، من أعلى نقطة يا شباب، أعلى نقطة. واضح؟ طبعا لو المثلث ده مثلا عندك زي ده كده، مثلث مثلا منفرج الزاوية، طبعا من ناحية ارتفاعه. فمن ده استقامته يا جماعة كده، وده ارتفاع زي كده، أعلى نقطة لأقل نقطة. واللي صنف المثلث يا جماعة ده هو صنف المثلث، يعني أجيب مجموع زوايا كل 57 25 أجيب التالتة يا جماعة، أجمع ده مع ده، أدا كده 70 و12 82 يا جماعة، من 180 هيديني كام؟ 98. طبعا ده أكبر من 90 يا جماعة. إذا ده مثلث إيه؟ منفرج الزاوية. منفرج الزاوية لأن في زاوية أكبر من كام؟ من 90. قياس كل زاوية في مثلث مطابق الأضلاع تساوي كام؟ قياس كل زاوية في مثلث مطابق الأضلاع، طبعا عارفين يا جماعة مطابق الأضلاع ده جميع أضلاعه متطابقة وجميع زاوية متطابقة. قسم 180 على 3 يبقى 60 60 60 60 60. إيه الزاوية ب60؟ تصميم المثلث ده يا شباب 34 49 97. دي أهم حاجة. زاوية عندك أكبر من 90 منفرج الزاوية. لو كان 90 يبقى قائم الزاوية. لو أقل كله أقل من 90 يبقى حاد الزوايا. قياس زاوية 1 بتساوي كام في شكل مقابل يا جماعة؟ قياس زاوية 1 50 50 يبقى 100. اطرح هيدينا كام يا جماعة؟ 180 80. الزاويتان الحادتان في مثلث قائم الزاوية هي إيه؟ لو عندي مثلث قائم الزاوية، سامع واحد بيقول لي 45 45. لا مش شرط خالص، ده حالة خاصة يا جماعة. لكن دي زائد دي ب90. واضح؟ ممكن مثلا 70 و20 30 وإيه؟ مثلا 30 و60 50 و40 وهكذا يعني. تمام؟ بس هم مجموعهم 90 درجة يعني متتمتان. قيمة واي في المثلث المقابل ده بكام؟ طلعت عندك كده ده يساوي ده، أساويهم ببعض. أقول له إن 4 واي ناقص 2 بتساوي 2 واي زائد 2. جمع واي في طرف والأرقام في طرف، يبقى دي 2 واي بس يا شباب، ونطرح من بعضه. يطرح بالموجب بتساوي 4، اقسم على الطرفين على 2 واي هتساوي 2. إجابة صحيحة. اللي بعده يا جماعة كمل يلا. مجموع قوسين الزوايا الداخلية للشكل الخماسي. قلنا من أول ما جمع المسائل عندنا كان بيقول لك إيه الخماسي؟ n ناقص 2 في 180. n خماسي يبقى n ب5. طرح 2 يا جماعة بتساوي كام؟ 3 في 180 هتجيلك ب540. إذا كان قطر الشكل الرباعي متعامدان، يعني الشكل ده يا جماعة اتفقنا قبل كده متعامدان يعني متعامدان. شكل رباعي إما يكون معين أو مربع أو شكل طائرة ورقية. هنا قال لك يا جماعة من هو معين، اختار المعين. طبعا مستحيل يجيب لك إجابتين صح. مجموع قياسات الزوايا الخارجية، قال لي خارجية خلاص يقول لي بقى أي عدد، ما هتفرق معانا أي عدد. 360 تحفظها حفظ نظرية يا جماعة، دي نظرية. مجموع قياسات الزوايا الخارجية لأي مضلع أيا كان عدد أضلاعه بكام؟ 360.
أي من القياسات التالية تمثل أطوال أضلاع مثلث. اتفقنا يا جماعة الشرط عندي لازم مجموع أي ضلعين أكبر من الضلع الثالث. اجمع كده مثلا 8 زائد 6 بتساوي 14. لا تساوي، لا احنا قلنا أكبر. إذا دي يا جماعة ما تنفعش، صح؟ ما تنفعش. طب هنا 2 زائد 3 بتساوي 5، أقل من 8 ما ينفعش برضه. 8 زائد 17 أو زائد مثلا 15 يا جماعة، دي زائد دي 23 أكبر من 17 يا جماعة تنفع. طبعا دي 2 زائد 8 10 أقل من دي ما تنفعش. يبقى الحل عندك بي سي. تتقاطع منصفات زوايا أي مثلث عند نقطة تساوي يا جماعة. منصفات زوايا مركز الدائرة الداخلية. طب أعمدة منصفة مركز الدائرة الخارجية. طب متوسطات تقول له مركز المثلث. ارتفاعات ملتقى الارتفاعات. حاول توقف الفيديو وتكتب معايا الحاجات دي تاني يا جماعة تحفظها عندك. قيمة طويلة يا جماعة في متغير الشكل متوازي الأضلاع بتساوي كام؟ طبعا من ضمن خواص متوازي الأضلاع يا شباب إن الأضلاع متقابلة متطابقة. يبقى هنا واي زائد 8 بتساوي 5 واي، هتجيب واي الطرف ده تبقى 4 واي بس بتساوي 8. 4 واي بتساوي 8 اقسم على الأربعة واي هتساوي 2. شبه منحرف كيو ار اس تي في تي اس ب6، حط يا جماعة في الرسم ب6 ولا كيو ار ب12. ادي كيو ار يا جماعة ب12 اهي. اوجد مين؟ قطعة متوسطة اللي هي بي ام دي. اعمل ايه؟ نص مجموع قاعدتين اجمع واقسم على 2. طبعا دي قطعة منشرة على 2 فيها ايه؟ فيها 9. قياس كل زاوية في مثلث مطابق الأضلاع تساوي كام؟ ده السؤال ده اتكرر مرة قبل كده، بتساوي قلنا بتساوي 60. مجموع قياس زوايا المثلث تساوي كام يا جماعة؟ برضه حاطينها في النظرية ب 180 درجة. السؤال التالي بيقول لك تصنيف المثلث ده يا جماعة بالنسبة لزواياه. سؤال 10. طبعا عندك زاوية 97 إذا هو مثلث منفرج الزاوية. أختار بي. السؤال ده برضه مكرر، معلش للأسف التكرار. السؤال 12 بيقول لك زوايا المثلث A B C مرتبة من الأصغر إلى الأكبر. رتبها يا شباب. طبعا قلنا من شوية الضلع الأكبر يقابل الزاوية الأكبر. طب والضلع الأصغر لو 1.7 يقابل أصغر واحدة يا جماعة اللي هي الإيه؟ ثم دي خلاص خلصنا منها. اللي بعدها 2.8 تقابل سي، هيبقى سي. أكبر زاوية تقابل أكبر ضلع اللي هي بي يا جماعة تقابل دي. اختار بي، يبقى A C B أول واحدة. في الشكل المجاور ميجر أنجل واي إيكوال تساوي طريقة واي أهي يا جماعة. طلعت عندك كده 8 ودي 8، يعني دي بتساوي دي. طب دي 60، اطرح 180 طرح 60 يدينا 120. قسمها على ده يا جماعة يبقى 60 60. إذا المثلث مطابق الأضلاع 8 8 8. ماشي الكلام. وعايز أزود واي يا جماعة أقول له بإيه؟ 60 درجة. هو متوازي أضلاع زواياها 4 قوائم. من هو؟ اوعى تقول لي مربع، لا مستطيل يا شباب، مستطيل. لو قال لك برضه في السؤال متوازي أضلاع مثلا قطران متعامدان قول المعين بس. طب متوازي أضلاع يا جماعة أضلاع متطابقة المعين برضه يا جماعة. عشان أقول لك المربع لازم أجيب لك خاصيتين منه. يعني مثلا أقول لك أضلاع متطابقة وزوايا قوائم، أو القطران متطابقان ومتعامدان نفس الوقت مثلا يا شباب. واضح؟ طبعا يا شباب للمعرفة برضه شبه منحرف وشكل طبقة ورقية ليس متوازي أضلاع. الحل اللي عندك اختار من دولة بس. صح وخطأ. تسمى زاوية متكونة من ضلعين متجاورين لضلع مضلع زاوية محصورة. طبعا هذه عبارة صحيحة. العبارة هنا صح. واضح؟ لو عندك مثلا مثلث يا جماعة هو أي مثلث ده ضلع من جماعة زاوية الزاوية بينهم دي اسمها زاوية إيه؟ محصورة. وبالمثل برضه لو عندك زاوية ودي زاوية تانية أسمي ده ضلع محصور. في شكل طبقة ورقية يوجد زوج واحد فقط من زاوية متقابلة متطابقة. عبارة صح يا جماعة. طبقة ورقية عاملة كده، خلي بالك ركز معايا. عاملة كده، دي بتساوي ده وده بتساوي ده يا جماعة. الزاوية دي بالطبق دي أعرفها. ده الزاوية يا جماعة محصورة بين ضلعين غير متطابقين، دي تساوي دي بس. إذا عندي زوج واحد فقط من الزاوية الإيه المتطابقة. عبارة صح. القطعة المتوسطة لشبه منحرف توازي كل من القاعدتين وطولها يساوي نصف مجموع طولي القاعدتين. عبارة صحيح نظرية برضه. شبه منحرف وشكل رباعي فيه ضلعان فقط متوازيين يسمى قاعدتين شبه منحرف. عبارة صحيحة. تتقاطع مستقيمات التحوي ارتفاعات
في نقطة تسمى إيه؟ ملتقى ارتفاعات، برضه عبارة صحيحة قلناها من شوية. كل زاوية خارجية للمثلث مالها يا جماعة؟ لها زاوية داخلية واحدة فقط. يعني عندك المثلث أهو، دي خارجية بتساوي مين؟ البعيرتين ده هم 2 صح؟ لا أقول لك واحدة بس، أقول له لا غلط. المثلث الذي يحوي زاوية أكبر من 90 بيكون إيه؟ معروف طبعا منفرج الزاوية. لا قائمة زاوية، لا غلط يا جماعة، لازم يكون منفرج الزاوية. إذا طابق الزاويتين في المثلث فإن الضلعين المقابلين غير مطابقين. يعني إيه يا جماعة؟ ده مثلث أهو، دي بتساوي دي، طبيعي معروف إن الضلع يساوي الضلع، بيقول لك غير متطابقين، أقول له لا غلط، أنت غلطان. مجموع طولي أي ضلعين في المثلث أصغر من الضلع الثالث يا جماعة، طبعا ده غلط، لازم يكون أكبر من الضلع الثالث. مجموع أي ضلعين في المثلث أكبر من الضلع هو الثالث. تمام كده؟ طب اللي بعده كل يا جماعة إيه؟ كمل صح وخطأ برضه. رقم 10 المعين أو متوازي أضلاع، جميع أضلاعه متطابقة وجميع زواياه قوائم. لحد كده صح. زوايا قوائم؟ لا كده ده المربع يا جماعة، ده المربع، إذا أنت غلط. مجموع قياسات زوايا المثلث 108 صح. كل نقطة على عمود المنصف شباب لقطعة مستقيمة تكون على بعدين متساويين من طرفي القطعة المستقيمة، عبارة برضه صح. ليه عندنا كده يا جماعة؟ قطعة مستقيمة أهي، وده عمود منصف، يعني بنصف دي زي دي. أي نقطة مثلا دي يا جماعة، دي تساوي ده أو ده، معلش أنا آسف، ده كده يساوي ده كده، وهكذا على بعد متساوي، ده يساوي ده وده يساوي ده، وهكذا. أول خطوات كتابة البرهان نحدد النتيجة يا جماعة، ثم نفترض إيه؟ خطأها، وزي ما بنفترض أنها إيه؟ أن نفيها عبارة صحيحة. عبارة صح يا جماعة، دي صح. بفترض أن نفيها صح، ماشي؟ يعني بفترض من الآخر خطأ العبارة. تمام؟ زي ما قال لي مثلا، نديك مثال، زي ما قال لي إذا كان مثلا 3x أكبر من 12 أو يساوي، فإن الإكس أكبر من 4. ماشي يا شباب؟ أفرض أقول إيه الفرق، أو نفرض أن إكس أقل من 4. عملت عكس دي، أفرض دي صح. السؤال اللي بعده بيقول لي زاويتان حادتان في أي مثلث قائم زاويتان مجتمعتان. طبعا عبارة إيه؟ صحيح، شرحناها ده برضه. تطابق مضلعان إذا كان عناصرهما متناظرة متطابقة. صح يا جماعة. طبعا عناصر متناظرة هي مين؟ الزاوية المتناظرة والأضلاع المتناظرة. المثلث الذي يحوي زاوية أكبر من 90 مثلث حاد؟ مستحيل. أكبر من 90 يا جماعة مثلث إيه؟ منفرج. يساوي 90 يبقى قائم. يكون المثلث مطابق الأضلاع إذا كانت مطابق الزوايا. صح. الزاويتان الحادتان في أي مثلث قائم متتمتان، برضه درجة قبل كده وصح. إذا تطابقت زاويتين في مثلث فإن الضلعين المقابلين لهما غير متطابقين. السؤال ده متكرر جه قبل كده حالا، برضه يا جماعة غلط، لازم يكونوا متطابقين. هنا يا جماعة السؤال اللي قبله على طول. طيب نشوف باقي الأسئلة. قياس الزاوية الخارجية للمثلث يساوي مجموع قياسي الزاويتين البعيدتين، وهذا صح مسلمة. المثلث مختلف الأضلاع يوجد فيه ضلعين متطابقين، زي مختلف أضلاعه في 2 أضلاع، ما ينفعش، مستحيل، تبقى غلط. مركز الدائرة الخارجية يا شباب قلنا من شوية يكون على أبعاد متساوية من إيه؟ من رؤوس المثلث. طبعا دي صح، ده اللي هي مركز دائرة خارجية. تقاطع مين يا جماعة؟ نقطة تقاطع الأعمدة المنصف، أعمدة المنصف. نفكر بعد كده أسئلة المزاوجة. يلا يا جماعة المزاوجة، معلش طولت عليكم. أنا عشان المزاوجة كتيرة هكتب الحل جنبها وخلاص، لأن دي كتير طبعا عشان أوصل وكده، أكتب الرموز مش هينفع يا جماعة، أكتب الحل مرة واحدة وخلاص. ماشي. الضلع الذي يقع بين زاويتين مشتركتين في ضلع المثلث أو مضلع يسمى إيه؟ الضلع الذي يقع بين زاويتين يا جماعة متتاليتين يسمى ضلع محصور. أهو دال، أكتب هنا ضلع إيه؟ ضلع محصور. المفروض أكتب هنا دال في الحل. إذا كان لشكلين هندسيين الشكل نفسه والقياسات نفسها فإنهما إيه؟ طبعا متطابقان يا شباب، متطابقان. زاوية تتشكل في أحد أضلاع الشكل الهندسي وامتداد الضلع المجاور. يعني عندنا يا جماعة ضلع هندسي أو أي مضلع هندسي أيا كان شكله، دي امتداد لده، يسمى دي زاوية خارجة. زاوية إيه؟ خارجية. قطعة مستقيمة أحد طرفها أحد رؤوس المثلث. هذا المثلث أهو. هنا
الطرف الآخر على منتصف الضلع يا جماعة، هنا زي هنا، أسميها دي إيه؟ قطعة متوسطة، قطعة متوسطة أو متوسط يعني، متوسط. السؤال التالي، لكل مثلث 3 قطع متوسطة يا جماعة، تتلاقى فين؟ تتلاقى عند نقطة اسمها مركز المثلث. شباب مركز المثلث موجودة هنا في الخيارات. طيب إذا كان قياس زاويتين في المثلث 45 و 92 فهو نوع المثلث. عشان أجيب يا جماعة نوع المثلث لازم أجيب الزاوية التالتة. اجمع كده 45 و 92، أدي عندك أدي 7 4 و9 13، اطرح دي من 180 تمام كده، أدي 3 يا شباب، 7 نجيب 4 43. طبعا كل دي زاوية إيه يا جماعة دي؟ معلش أنا كان ممكن الأول، معلش أنا آسف، دي زاوية أكبر من 90. إذا هو إيه يا شباب؟ منفرج الزاوية، منفرج. أنا طولت في الحل في السؤال ده بدون داعي، إني شفت زاويات من عيني خلاص. مستحيل تلاقي زاويتين منفرجتين أو قائمتين، هي واحدة بس، فأنا ما فيش داعي من ده كله، لا في داعي للكلام ده. إذا هو منفرج الزاوية يا شباب. الشكل الرباعي الذي فيه زوج واحد من الأضلاع متوازية يسمى إيه؟ زوج من زاوية متوازية يا جماعة، ده يوازي ده بس شبه منحرف. المعين الذي إحدى زواياه قائمة يسمى، طبعا المعين لو بقى في زاوية قائمة أصبح مربع على طول، مربع. النقطة التي تتقاطع عندها 3 خطوط أو أكثر تسمى نقطة التلاقي. أهي تلاقي يا شباب. وبكده خلصنا أسئلة المزاوجة. نشوف كده بقى لنا أسئلة إيه بعد كده؟ المقالي اللي هي أهم أسئلة. قال لي يا جماعة هنا أوجد قيمة إكس بشكل مقابل دون. تلاحظ ده مثلث مطابق الضلعين، ده يساوي ده يا جماعة، أساويهم ببعض بس. أقول له هنا 5 إكس ناقص نص يساوي 4 إكس زائد 1. حتى الطرف ده يا جماعة هنا يبقى 5 إكس ناقص 4 إكس يروح بالموجب 1 زائد إيه؟ نص. دي طبعا إكس بتساوي 1.5 يا جماعة. أكتبها كده أو الشكل التاني براحتك اللي يعجبك. أوجد قيمة إكس في العبارة يا شباب في التطابق ديت. هنا إحنا طالبين حاجتين، قيمة إكس واكتب برضه كمان عبارة إيه؟ تطابق. تمام كده؟ لاحظ عندك اتش بتساوي البي، يبقى إذا السي بتساوي الجي. يبقى أقول له كده 2 إكس بتساوي 80. اقسم الطرفين على 2 وعلى 2 يا جماعة، يبقى إكس بتساوي 40. تمام كده؟ طلب مني كمان عبارة التطابق أكتبها إزاي؟ اكتب المثلث الأولاني براحتك بكيفك. أقول المثلث A B C عادي. واحد تاني هيقول لي لا أنا أكتب B A C براحتك برضه، A C B A بكيفك. المهم التاني تعمله على حسب الأول. زاوية A زي زاوية F مثلا، أقول المثلث أهو F. طب زاوية B زي زاوية هناك H، أكتب H. يبقى ناقص لها زاوية مين يا جماعة؟ F. طبعا الحلول كتيرة ولكن لازم أكتب صح. أرتب الأولاني بكيفي براحتك اللي يعجبك. واحد تاني هيقول لي مثلا المثلث اسمه C B A بكيفك، وأكتب التاني بقى حسب ده. السي زي مين؟ السي زي الجي. طب والبي؟ البي زي الاتش، أقول له اتش. والتالتة يا جماعة اف. طبعا يعني أكتب الحل أكتر من طريقة يا شباب، أكتر من طريقة. طيب السؤال التالت، أوجد طول ان بي. أوجد ان بي. تلاحظ عندك كده ال ام يساوي ان بي، ده 10 يا جماعة، وده قايمة وده يساوي نفسه صح؟ إذا المثلث الأول يطابق المثلث ده، ده يطابق ده، أو البعد يساوي البعد، البعد ده يساوي البعد ده. أقول له هنا إيه؟ 2 إكس ناقص 4 بتساوي إكس زائد 5. بحل عادي، هدي الطرف التاني وهدي الطرف ده، يعني غير الإشارة. 2 إكس ناقص إكس بإكس، 4 زائد 5 9. طيب وطلب مني إكس؟ لا طلب مني إن بي. تمام، إن بي فين؟ أهي يا جماعة، أحط مكان الإكس ب9، أقول له كده الإن بي بتساوي 9 زائد 5 بتساوي 14. في المثلث جاكا ال إذا كان البي تي بتساوي 2. بي تي يا جماعة فين؟ أهي دي ب2. أوجد كي بي دي كلها. طيب يا جماعة دي مثلث ده، النقطة دي عبارة عن نقطة إيه؟ دي مركز المثلث. تمام كده، اللي عارف إزاي مركز المثلث؟ إن دي في المنتصف ودي في المنتصف ودي في المنتصف، إذا دي متوسطات. تمام كده، وقلنا يا جماعة دي
نسبة 1/2 يعني دي نص دي 2 إذا ده 4. أقول له كده الكي بي بتساوي 2 من البي تي، يعني بتساوي 2 في 2 بتساوي 4. الشكل يا جماعة اللي بعده أوجد طول جا ال. أوجد طول إيه يا جماعة؟ جا ال. فين جا ال؟ كل ده يا جماعة الطول كله دي 6، إذا دي كمان 6. منين الكلام ده؟ لأنه عمودي والبعد يساوي البعد، إذا هو ينصف. إيه طب عايز جا ال كله؟ أقول له كده الجا ال بتساوي 12. إذا كده عملتها صح برضه. هنا أول قياس AB. ال AB يا جماعة أهو ده كله AB. طيب AB يساوي AD إن هو عمودي وينصف، ده 15 ده 15 وعمودي، إذا دي تساوي دي. أقول له كده إيه 3x زائد 5 بتساوي 5x ناقص 11، أو اعكسهم براحتك. هدي هنا يا جماعة وهدي هنا، تيجي هنا يبقى 2x بس هتساوي 5 زائد 11 ب16. اقسم على الاتنين x هتساوي كام؟ 8. طيب بأسئلة تانية. اكتب أضلاع المثلث مرتبة من الأصغر إلى الأكبر. اتفقنا قبل كده يا شباب الضلع الأكبر يقابل الزاوية الأكبر. طيب أصغر زاوية عندك مين؟ الأول هجيب زاوية 3 يا جماعة أهي 97 و 32. اجمعوا مع بعض كده 7 و2 ب9 وعندك 9 و3 12 129. قول 130 اطرحها 180 يبقى 50 زود 1 يبقى دي يا جماعة ب51. تمام كده؟ أصغر زاوية أهي اللي هي الجي، أصغر زاوية تقابل أصغر ضلع. أقول له يا جماعة طبعا قال لي رتب إيه أضلاع مش زوايا. أصغر ضلع اللي هو ده الإف اتش اللي بيقابل أصغر زاوية. أقول له كده اف اتش ثم الأصغر منه مين؟ 51 هي بتقابل ده اللي هو جي اف. أكبر ضلع عندنا يا جماعة اللي بيقابل أكبر زاوية هنا اللي هو الجي اتش. جي اتش أو اتش جي برضه صح مش اختلاف. هنا بقول لي أوجد قيمة إكس بشكل مقابل. طبعا دي زوايا خارجية، اتفقنا مجموع زوايا الخارجية لأي مضلع بتساوي 360. اكتبها له قول له 9 إكس زائد 6 إكس زائد 2 إكس زائد 139. كل ده بيساوي 360. طب كم مكان إكسات مع بعضها؟ 9 زائد 6 15 و2 يبقى كام؟ 17. أقول له 17 إكس زائد يا جماعة معلش أنا آسف 139. ولا أقول لك ممكن تخليها يساوي مرة واحدة. تمام يساوي. وده الطرف التاني 360 ناقص 139. تمام كده؟ صح كده يا شباب؟ يبقى دي 17 إكس بتساوي أدا 10 ناقص 9 1 وعندك 5 ناقص 3 دي ب2 يا شباب اهي. يبقى عندك 3 ناقص الواحد بتساوي 2. 200 كام؟ 21 بالحسب يا جماعة تقسم على 17 والحل يا جماعة هيطلع عندك تقريبا نقول مثلا 17 في 3 في 13 أعتقد 13. تمام كده؟ نحاول نجيب الحسبة سريعا. 221 معلش عشان بس وقتكم. نقول له 221 قسمة 17 صح يا جماعة تخميني طلع صح ب17. والحل هنا أقول له إيه؟ الإكس بتساوي إكس بتساوي كام؟ 13 بس كده. هنا بقول لي أوجد زاوية دي يا جماعة. تلاحظ عندك هنا إيه؟ ده عبارة عن إيه يا شباب؟ ده شبه منحرف من طابق الساقين. دي بتساوي دي يبقى دي برضه 101 ودي بتساوي دي يا جماعة. واضح؟ طلب منها زاوية دي أقول له أهي ميجر زاوية دي بتساوي 101 بس كده. تمام كده؟ تاخد طريقة كاملة إن شاء الله. اكتب زوايا المثلث يا جماعة دهون من الأصغر إلى الأكبر. ده جه قبل كده برضه هنحل سؤال قبل الأخير عشان طولت عليكم معلش. قلنا برضه هعيد تاني الكلام.
الضلع الأكبر يقابل الزاوية الإيه؟ الأكبر. طيب وقول لي زوايا يا جماعة، الزوايا أصغر زاوية عندك مين؟ تقابل أصغر ضلع، ده 4 على 3 ده 5، يبقى دي يا جماعة تي، أقول له زاوية تي. ثم ال4 بتقابل الزاوية دي يا جماعة اس، أكبر واحدة تقابل ده اللي هي الآر، يبقى تي اس ار كده بس يا جماعة. نجيب ناخد زاوية كام إن شاء الله. أوجد مجموع قياسات زوايا المضلع الخماسي. أقول له يا جماعة بتساوي كام؟ القانون بيقول لأ 2 ناقص 2 في 180، يعني 5 ناقص 2 في 180، يعني 3 ضرب 180 هتساوي 540. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.